مساء الخير، صباح الخير أعزائنا المتابعين. اليوم معكم الحلقة الثانية عشر من سلسلة قراءة كتاب Astrophysics for People in a Hurry. في الحلقة الماضية بدأنا بقراءة الفصل الثامن، كان الفصل السابع الذي هو ببساطة شديدة مراجعة بعض العناصر، الكلام عن بعض عناصر الجدول الدوري من وجهة نظر عالم أستروفيزيكس اللي هو نيل ديغراس تايسون. فآخر شيء وصلنا له كان الألمنيوم، وكيف الألمنيوم مفيد جدا لصناعة أسطح التلسكوبات لأن قدرته العالية على الانعكاس. اليوم وصلنا للمعدن اللي اسمه غاليوم. أهلا وسهلا هاد، أهلا فاكت. The soft metal gallium has such a low melting point that, like cocoa butter, it will liquefy on contact with your hand. مع معدن الغاليوم درجة انصهاره ضئيلة جدا لدرجة مجرد أن تلمسه بإيدك ينصهر، فحرارة الجسم كافية جدا أن تسبب انصهاره. Apart from this parlor demo, gallium is not interesting to astrophysicists except as one of its ingredients in the gallium chloride experiments used to detect elusive neutrinos from the sun. فيما عدا هذه الشيء اللطيف اللي هو مجرد ينصهر بمجرد أن تلمسه بيدك، ما بأي شيء مثير للاهتمام. لكن مركب الغاليوم كلورايد اللي هو يكون تصور سائل يستخدم لتحسس النيوترينوز الخارجة من الشمس. 100-ton underground vat of liquid gallium chloride is monitored for any collisions between neutrinos and gallium nuclei, turning it into germanium. فهنالك مستودع من 100 طن من gallium chloride تحت الأرض موجود فقط ليتحسس النيوترينوز الخارجة من الشمس، ومع أن يستقبل واحدة يتحول إلى عنصر الجرمانيوم. The encounter emits a spark of X-ray light that is measured every time a nucleus gets slammed. هذا العملية اللي هي اصطدام النيوترينو في هذا المستودع الكبير من غاليوم كلورايد، ما أن يصطدم بذرة الغاليوم يشع ومضة من أشعة إكس راي، عندها يمكن تحسسه ويعرفون أنه وصلت نوترينو، مارت نوترينو من هذه البحيرة الصغيرة. The long-standing solar neutrino problem, where fewer neutrinos were detected than predicted by solar theory, was solved using telescopes such as this. المشكلة أنه كانت هنالك نظرية علمية تسمى السولار ثيوري. أهلا سهى، مساء الخير. أنه باستخدام التلسكوبات الاعتيادية كان صعب أن أو أي وسائل تحسس اعتيادية أخرى كان من الصعب جدا أن يقيسون عدد النيوترينوز الخارجة من الشمس، وبالتالي كثافة النيوترينوز التي يتم تحسسها كان أقل مما كان متوقع من تلك النظرية، إلى أن اخترعوا هذه الطريقة. عندها اتضح أن النظرية كانت صحيحة. Every form of the element technetium، هذا عنصر اسمه technetium، is radioactive. كل شكل من أشكال مركبات لها داخل التكنيتيوم تكون مشعة. Not surprisingly, it's found nowhere on Earth except in particle accelerators. في الحلقة الماضية سأل أحد المتابعين إذا كان هنالك إمكانية اختراع عناصر جديدة أو عناصر ليست موجودة على الجدول الدوري، فقلت نعم، لأنه يمكن تصنيعها مجرد أن تضيف إلكترونات على العنصر ويتكون عنصر جديد. فهذا التكنيتيوم هذا واحد من هذه الأشكال العناصر تم صناعته في مختبر. Technetium carries this distinction in its name.
which derives from the Greek teknitos, meaning artificial, for reasons not fully understood. Technetium lives in the atmospheres of a select subset of red stars. اوكي، يعني هم صنعوه على الارض، لكن هو فعليا يمكن ملاحظته في المجال الخارجي لبعض النجوم. This alone would not be cause for alarm, except that technetium has a half-life of a mere 2 million years. يا حبيبي، يعني هو كل العناصر المشعة تقاس بالهاف لايف، لأنه ما دام تشع إذا تفقد طاقتها وبمرور الزمن ستتحول من عنصر إلى عنصر آخر. عندما تفقد طاقة كبيرة تبدأ تفقد الإلكترونات من مداراتها الخارجية، تنتهي إلى أن تتحول إلى عنصر آخر. فهذه الفترة تستغرق زمن طويل، لكن التكنيتيوم يحتاج 2,000,000 سنة كي يصل نصف حياته. هو هاي وحدة القياس لحياة العناصر المشعة. Which is much shorter than the age and life expectancy of the stars in which it is found. In other words, the star cannot have been born with the stuff. For if it were, there would be none left by now. Interesting. اوكي، فهو بما انه هو نصف حياته 2,000,000 سنة، والنجمة عمرها أكثر بكثير من 2,000,000 سنة، فالمفروض يعني ما له وجود، عمرها أطول بكثير من 2,000,000 سنة. فعلى أي أساس هذا العنصر موجود حول بعض النجوم؟ There is also no known mechanism to create technetium in a star's core. ولا يوجد لدينا أي معلومات عن كيفية صناعة التكتينيوم في مركز النجمة مثل باقي العناصر. كل العناصر نحن نعلم أن كل العناصر يتم إنتاجها داخل مركز النجمة، أهلا علي حمادة. لكن هذا التكتينيوم تكنيتيوم لا توجد لدينا أي معلومات عن كيفية حدوث هذا. And have it dredged itself to the surface where it's absorbed. يعني هو المفروض تتكون بالمركز بعدين تطفو على السطح ويتم امتصاصه. لا نعلم كيف حدث هذا. Which has led to exotic theories that have yet to achieve consciousness in the astrophysics community. بما أنه الموضوع غريب، يعني هو المفروض معناته ممكن هذا تم تصنيعه. أوكي، تم تصنيعه وتم رميه على الشمس، يعني اجت كائنات صنعت التكتينيوم ورموه على هذه النجوم، كيف يعني؟ فهي مجرد فرضيات خرافية. العالم، المجتمع، الفيزياء الفلكية لم يقتنع بها ولم يأخذها على محمل الجد. لكن الموضوع غريب جدا ولا يوجد أي معلومات كيف حدث هذا الأمر. ف that's it. نحن لا نعلم كيفية تصنيعها. نعم، نستطيع نصنع، لكن حسب ما تعلمنا من المختبرات صنعناه. أوكي، عرفنا كيف صنعناه. أوكي، حسب هذه الطريقة من سابع المستحيلات أن يكون هذا العنصر تم تصنيعه في النجمة. طيب كيف ممكن نجده على سطح النجوم؟ أوكي، هنالك مشكلة أخرى. عمره قصير، فالمفروض يموت بسرعة. لماذا نستطيع رؤيته؟ إذا كان يموت بسرعة فمعناته مات. عمر النجمة مليارات السنين، هذا عمره 2,000,000. فنحن نعلم أنه لا يمكن تصنيعه داخل النجمة بشكل مستمر، كي ما أن تنظر إلى تلك النجمة نجد آثار تكتينيوم. فيعني العملية غريبة. That's it. فهذا كل اللي نعرفه عنه. موضوع غريب حبتين. نتحرك العناصر الأخرى. Along with osmium and platinum, iridium is one of the 3 heaviest, densest elements on the table. فالأوزميوم
والبلاتين والإيريديوم أكثر 3 عناصر كثيفة أو ثقيل على الجدول الدوري. 2 cubic feet of its weight weighs as much as a Buick. يعني ما قيمته قدم تكعيب 2 مكعبين قدم في قدم في قدم 30 سنتيم في 30 سنتيم في 30 سنتيم 2 منهم وزنها بوزن سيارة, which makes iridium one of the world's best paperweights able to defy all known office fans. يقول الإيريديوم تعرفون شنو البيبر ويت؟ بيبر ويت هو مجرد شيء ثقيل تحطه على المكتب على الأوراق كي لا تطير, بسبب إذا عندك مروحة بالمكتب أو مروحة في الغرفة ممكن يطير الأوراق أو فتح الشباك, فهي يسموها البيبر ويت, وأحيانا تكون أشكال لطيفة. هدف وجودها فقط انك تضعها على الاوراق كي لا تتحرك كي لا تطير. فيقول الإيريديوم ممكن يكون افضل بيبر ويت في العالم لانه ثقيل جدا. Iridium is also the world's most famous smoking gun. ها؟ smoking gun اللي هو سلاح الجريمة يسمى smoking gun. يعني ليش سميته smoking gun؟ A thin layer of it can be found worldwide at the famous Cretaceous Paleogene (KPG) boundary in geological strata. For all timers, this layer was formerly known as the Cretaceous Tertiary (KT boundary). ولا فهمت يعني شنو جزء من القشرة الأرضية ولا من الفضاء. Dating from 65 million years ago, not so coincidentally, that's when every land species larger than a carry-on suitcase went extinct, including the legendary dinosaurs. اوكي. خلينا نقراها مرة ثانية عساول على الأفهم. A thin layer of it can be found worldwide at the famous something اللي هو طبقة تم إنشائها قبل 65 مليون سنة, هي تلك الفترة التي أغلب الكائنات الحية الكبيرة انقرضت آنذاك. including the legendary dinosaurs. Iridium is rare on Earth's surface, but relatively common in 6-mile metallic asteroids, which upon colliding with Earth vaporized on impact, scattering their atom across the Earth's surface. اوكي بالضبط, هو علي حماده سموكينج جان اجت كدليل هنا. فهذا العنصر إيريديوم من الصعب انه نلقاه على القشرة الأرضية, لكن كان موجود على نيزك طوله 6 أميال بكثرة, وهذا النيزك ضرب الكرة الأرضية انفجر vaporized تبخر مباشرة on impact, وبما انه تبخر صار بالمجال الجوي وطار حول الكرة الأرضية وترسب على سطح الكرة الأرضية. فهذا يعتبر هو الدليل على انه هذا الحادث حدث آنذاك قبل 65 مليون سنة, ونتيجة لهذا الحدث العظيم ماتت كل الكائنات الحية الكبيرة. أي حيوان أكبر من هذا الحجم تقريبا كلها ماتت, بقت الكائنات الأصغر. أهلا عزيز النفس, أهلا وسهلا. So, whatever might have been your favorite theory for offing the dinosaurs, a killer asteroid the size of Mount Everest from outer space should be at the top of your list. يقول إذا أنت عندك شكوك حول موضوع من المجرم الذي قتل الديناصورات من قائمة المشتبه بهم, هذا النيزك المحمل بالإيريديوم يجب أن يكون على رأس قائمة المشتبه بهم. والسموكينج جان موجود, والدليل موجود انه هو هذا النيزك اللي هي هاي طبقة من الإيريديوم الموجودة على الكرة الأرضية. I don't know how Albert would have felt about this, but
an unknown element was discovered in the debris of the first hydrogen bomb test in Inuitok atoll in the South Pacific on November 1st 1952. لا أعلم كيف ألبرت أينشتاين كان سيشعر إذا علم أن عندما قاموا بأول تجربة قنبلة نووية سنة 52 قنبلة هيدروجينية عفوا وليس قنبلة نووية، انتبهت صح. امال ايه اللي حصل في الحرب العالمية الثانية؟ اي فأول قنبلة هيدروجينية أول تجربة اكتشفوا، بعد التجربة اكتشفوا عنصر كان موجود، عنصر غير معروف سابقا. I might have named it Armageddon لكن سموه أينشتاينيوم. فلما اكتشفوا هذا العنصر بعد انفجار القنبلة الهيدروجينية، طبعا القنبلة الهيدروجينية تكون قوية جدا، أقوى من القنبلة النووية الاعتيادية، فنتيجة لهذه الطاقة الهائلة تكون عنصر جديد اكتشفوه وسموه على اسم أينشتاين، فصار اسمه أينشتاينيوم. هو نيل ديغراس تايسون يقول لو كان الأمر بيدي لسميته أرماجيديوم من أرماجدن، اللي هي حسب الأساطير اليهودية الإنجيلية اللي هي نهاية العالم، المعركة الأخيرة. Meanwhile, 10 entries in the periodic table get their names from objects that orbit the sun. يعني هو هذا العنصر سموه على اسم أينشتاين، لكن بنفس الوقت 10 عناصر أخرى سموها على أسماء أشياء تدور حول الشمس. Phosphorus came from the Greek for light bearing and was the ancient name for the planet Venus. الفسفور جاية من اللاتيني ومعناها المشع أو حامل الضوء، وكان هذا اسم كوكب فينوس لأنه كان يظهر قبل ما الشمس تظهر في السماء. Selenium comes from Selene or Selene, which is Greek from the moon. Okay, selenium يسموه على اسم القمر. Named so because in ores it was always associated with the element tellurium, which had already been named for Earth from the Latin tellus. اوكي، والعنصر tellurium سموه على اسم الأرض لأن باللاتيني الأرض هي tellus. On January 1st, 1801, the Italian astronomer Giuseppe Piazzi discovered a new planet orbiting the sun. January 1801 الإيطالي عالم الفضاء، عالم أسترونومر شو اسمه الأسترونومر؟ عالم الفضاء، عالم الفلك الإيطالي جوزيبي بياتسي اكتشف كوكب جديد يدور حول الشمس. In the suspiciously large gap between Mars and Jupiter. كان هنالك مسافة كبيرة فراغ بين مارس وجوبيتر، فاكتشف كوكب خلال هذه الفترة جيد جدا، فصار التسلسل مرتب ولطيف وشكرا جزيلا، فسماه حسب الأعراف أنه الأسماء الكواكب تسمى على الآلهة الرومانية، فقرر يسميه سيريز after the goddess of harvest، إلهة الحصاد. Of course, the root of the word cereal at the time, there was sufficient excitement in the scientific community for the first element to be discovered after this date to be named cerium. فخلال هاي الفترة انه العالم اكتشفنا كوكب جديد وفرحانين، فاول ما اكتشفوا عنصر جديد سموه سيريوم على اسم الكوكب الجديد اللي هو سيريز. 2 years later، بعد سنتين، شوف بعد سنتين فتح السمكة من القش الخاتم. ف 2 years later 2 years later another planet was discovered orbiting the sun in the same gap as Ceres. بعد سنتين اكتشفوا كوكب آخر بنفس المنطقة، أهلا أونين. This one was named Pallas.
فذاك الكوكب سموه سيريز، وهذا سموه بالس. ليش سموه بالس؟ for the Roman goddess of wisdom، سموها على اسم إلهة الحكمة الرومانية. Unlike Sirium before it, the first element discovered thereafter was named Palladium. فبعدها فترة بسيطة اكتشفوا عنصر جديد، فطبعا حتسميه أحمد على اسم المرحوم طبعا، فسموه Palladium على اسم الكوكب الجديد. The naming party would end a few decades later. بعد هاي الحفلة التسميات وكل عملوا حفلة يكتشفون شيء يسموه على اسم الرومان، بعد وراها أول عنصر اكتشفوه يسموه على اسم الكوكب. فهاي الحفلة انتهت تقريبا بعد عدة عقود. After dozens more of these planets were discovered sharing the same orbital zone, closer analysis revealed that those objects were much smaller than the smallest known of planets. مرور الوقت تطور العلوم وهاي الكواكب كثير اكتشفوا في هذه المنطقة، فبعدين لما رجعوا تأكدوا من هاي الكواكب سامعين بسيريز، سامعين ببلاتيس، ما سامعين بهالكواكب. ليش ما سامعين بيها؟ لأنه لما سووا تفحصوها اكتشفوا إنه هذا صغير يا حبيبي، هذا صغير، هذا مو كوكب، هذا كويكب. وممكن ما يكون كويكب، ممكن كانوا شوية عيال بيلعبوا كورة، واحد ضرب الكرة قوي شوية وراحت للفضاء وطارت، يعني نسميها كوكب. A new swathe of real estate had been discovered in the solar system, populated by small, craggy chunks of rock and metal. فتم اكتشاف كمية كبيرة من الصخور، real estate اللي هي عقارات سموها، كمية عقارات كبيرة اكتشفوها في تلك الفترة وفي تلك المنطقة وفي المجموعة الشمسية. هاي العقارات عبارة عن أجسام صخرية معدنية صغيرة مكعبرة لا أكثر ولا أقل. Ceres and Pallas were not planets, they were asteroids. اتضح انه اساسا ما كانوا كويكبات، طلعوا مجرد نيازك. And they live in the asteroid belt, now known to contain hundreds of thousands of objects. فاتضح انها مجرد نيازك موجوده فيها ما يسمى بالاسترويد بيلت، الحزام النيازك اللي فيه مئات الالاف من هذه الاجسام. Now known to contain hundreds of thousands of objects, somewhat more than the number of elements in the periodic table. طبعا هو بما انه عددها بمئات الالاف، فاذا حنسميها كل وحده حنعطيها اسم، يعني ما راح نقدر نسمي العناصر الجديده على الجدول الدوري على اسماء هاي الكويكبات. The metal mercury، المعدن اللي هو الميركوري، اللي هو الميركوري الفضه، لا مش الفضه، زئبق. liquid and runny at room temperature، اوكي هو سائل بالدرجة الحرارة الطبيعية. and the planet Mercury، وكوكب الميركوري اللي هو معروف اسمه بالعربي، اللي تابع السلسلة هاي منذ البداية يعرف انه انا تسمية الكوكب بالعربي عندي الزفت. the planet Mercury, the fastest of all planets in the solar system, are both named for the speedy Roman messenger code of the same name. عنصر الميركوري وكوكب ميركوري اثنينهم سموهم على الاله السريع، اله الرومان السريع المعروف اللي هو اسمه ميركوري. ثوريوم، هذا عنصر اسمه ثوريوم، is named for Thor. منو ثور؟ ثور مو هذا اللي يطلع بسلسلة افلام افنجرز، لا، هو the hunky lightning bolt wielding Scandinavian god. هو حرفيا هو من ضمن الفولكلور الدول الاسكندنافية كان عندهم اله اسمه ثور، يعني هو ليست فقط مجرد شخصية خيالية من الفيلم، هو شخصية تاريخ فولكلوريا موجود منذ آلاف السنين، مئات السنين أو آلاف السنين، لا ولا يعرفوا آلاف السنين. anyway، ف ثوريوم سميناه على اسم الإله الاسكندنافي who corresponds with lightning bolt wielding.
who corresponds with lightning bolt wielding Jupiter in Roman mythology. اوكي، اللي هو يعادل اله الرعد عند الرومان اللي هو اسمه جوبيتر. فثور عنده مطرقه عملاقه وعنده علاقه قويه ويا الرعد، ويجيب الرعد شو وقت ما يعجبه، عنده بالسبيد دايل بالتليفون، يريد رعد يخبر رعد يجي. رعد هو كان حرامي لكن صديقه يجي بسرعه اول ما يريد. فعند الرومان كان عندهم نفس الاله، شوف سبحان ذرات الهيدروجين، همينه عملاق وقوي وحليوه واشقر وعيونه حلوه، وبرضه عنده رعد على سبيد دايل، كل ما يحتاج رعد يكلم رعد يجي. فاحتمال واحد حضاره سرقتها من الثانيه او شيء من هذا القبيل. وين وصلت؟ Jupiter in the Roman mythology. And by Jove, Hubble Space Telescope images of Jupiter's polar regions reveal extensive electrical discharges deep within its turbulent cloud layers. تلسكوب هابل بعد ما صعدنا تلسكوب هابل واشتغل، فلما بدأ ينظر إلى كوكب جوبيتر اللي هو على اسم إله جوبيتر اللي هو بتاع الرعد، اكتشفوا أن هنالك عواصف كهربائية وقريبة من القطب الشمالي والجنوبي للكوكب discharges deep within its turbulent cloud layers، يعني غيوم كبيرة وعواصف رعدية بكثافة هائلة. فهو الكوكب سموه على اسم هذا الإله أساسا. يعني كيف عرفوا أن هنالك عواصف رعدية كبيرة الرومان وسموا هذا الإله هذا الكوكب على اسم إلههم؟ ما نعرف، أعتقد هذا إعجاز علمي بالديانات الرومانية. Alas, Saturn, my favorite planet، هذا نيل ديغراس تايسون يتكلم يقول، وأخيرا ساترن اللي هو my favorite planet كوكب المفضل، لكن حاط هاي حاط علامة قريبة منها عشان ننزل لتحت ونقرأ توضيح أكثر. بننزل جوا actually Earth is my favorite planet then Saturn. فهو Saturn my favorite planet، لكن هو هو كوكب الأرض my favorite planet، بعدين يجي Saturn بعدين. has no element named for it، المسكين ما سموه أي شيء. but Uranus, Neptune and Pluto are famously represented. Saturn ما عنده كتاب، ما عنده عنصر مسمي على اسمه، لكن يورانوس ونبتون وبلوتو are famously represented. The elements uranium على كوكب يورانوس was discovered in 1789 and named in honor of the planet discovered by William Herschel just 8 years earlier. All isotopes of uranium are unstable. اوكي، عنصر اليورانيوم اليورانيوم نعرفه يعني unstable، مشع، spontaneously decaying to lighter elements، a process accompanied by the release of energy. مجرد تترك الحالة يبدي يتحلل ويتحول إلى عناصر أخرى ويشع طاقة. The first atomic bomb ever used in warfare had uranium as its active ingredient. أول قنبلة نووية كانت مصنوعة من اليورانيوم. And was dropped by the United States, incinerating the Japanese city of Hiroshima on August 6, 1945. فهي أول قنبلة صنعتها الولايات المتحدة، وبسببها اتدمرت مدينة هيروشيما بتاريخ 6/8/1945 with 92 protons packed in its nucleus. ذرة الهيليوم فيها 92 بروتون في مركز الذرة. يعني هو الكتاب كوميدي، يجيب سيرة الحرب هيروشيما والقنبلة النووية ليه يعني؟ أزعجني هذا الموضوع. أوكي، وين وصلت؟
Uranium is widely described as the largest naturally occurring element, although trace amounts of larger elements can be found naturally where uranium ore is mined. Hey, uranium, okay, معلومات غير مفيدة. If Uranus deserved an element named in its honor, then so did Neptune. بما أنه كوكب يورانوس سموا عنصر على اسمه، نبتون كذلك يحتاج يتسمى على اسمه. Unlike uranium, however, which was discovered shortly after the planet, Neptunium was discovered in 1940 in the Berkeley cyclotron, full 97 years after the German astronomer John Gale found Neptune. فيورانوس اكتشفوا كوكب يورانوس بعدها فترة قريبة، اكتشفوا المعدن، اكتشفوا العنصر عفوا. نبتون لا، كانت فترة طويلة بين اكتشاف الكوكب واكتشاف العنصر وتسميته على اسمه. لكن موقع نبتون على ككوكب was predicted by the French mathematician Joseph Leverrier after studying Uranus's odd orbital behavior. فهذا العالم الفرنسي، عالم رياضيات لاحظوا، ليس عالم فلك، درس مدار يورانوس فاستنتج أنه لابد أن يكون هنالك كوكب يؤثر على هذا المدار، فاستنتج وجود كوكب نبتون، لكن لم يكتشف الكوكب، فقط استنتج رياضيا بالاعتماد على معادلات نيوتن لا أكثر. Just as Neptune comes right after Uranus in the solar system, so too does Neptunium, come right after the uranium in the periodic table of elements. فهو نبتون يجي وراء يورانوس في المجال في مجموعة الكواكب، كذلك على الجدول الدوري. نبتونيوم يأتي مباشرة بعد يورانيوم. أهلا سنحاري، أهلا صديقي. The Berkeley cyclotron discovered or manufactured many elements not found in the nature, including plutonium, سموه على اسم بلوتو اللي هو مش كوكب, which directly follows Neptunium in the table and was named for Pluto, which Clyde Tombaugh discovered at Arizona's Lowell Observatory in 1930. تم اكتشافه سنة 1930 على إيد عالم اسمه كلايد عبد الفتاح في المختبر Lowell Observatory. Just as with the discovery of Ceres 129 years earlier, طبعا هو من اكتشفوا بلوتو كان عمل حدث جلل، مثل ما اكتشفوا سيريز بعدين وراها اكتشفوا انه هذا طلع مجرد استرويد، صار انسى العربي، نيزك، مجرد نيزك بالفضاء سيريز. بلوتو اكتشفوها القيامة قامت، العالم فرحت جدا. Pluto was the first planet discovered by an American and in the absence of better data was widely regarded as an object of commensurate size and mass to Earth. أيام زمان ما كان عندهم الداتا والمعلومات الكافية، فاستنتجوا أنه حجمه قريب من حجم الكرة الأرضية. بلوتو مقصود. As our attempts to measure Pluto's size became more and more refined, Pluto kept getting smaller and smaller. كل ما العلم يتطور ووسائل الرصد تتطور حجم بلوتو يصغر شوي شوي. فأول شيء كان مجرد استنتاج، بعدين المشاهدات لا هو أصغر من اللي متخيلين، بعدين لا هو بعد أصغر بكثير مما متخيلين. آخر شيء Pluto kept getting smaller and smaller. Our knowledge of Pluto's dimension did not stabilize until the late 80s. نهاية الثمانينات تقريبا ثبت عيد، عرفنا حجمه كان صغير. Pluto, we now know الآن نعلم that cold icy Pluto is by far the smallest of the nine. Pluto اللي هو منجمد طلع أصغر واحد من الكواكب التسعة.
كان هو ما قال كواكب، هو أصغر واحد من التسعة. now with the system larger smallest one of the 9 with the diminutive distinction of being little than the solar system's 6 largest moons. طبعا هو حجمه مقارنة باقي الكواكب هنالك أقمار تدور حولها، يعني هو حجمه تقريبا حجم سادس أكبر قمر من الأقمار الموجودة في مجموعتنا الشمسية، يعني على أساس نحترمه ونسميه كوكب. And like the asteroids, hundreds more objects were later discovered in the outer solar system, with orbits similar to that of Pluto, signaling the end of Pluto's tenure as a planet. ومنذ ذلك الزمن اكتشفوا العديد من الجسيمات التي تدور في مدار مشابه لمدار بلوتو وقريبة من بلوتو، سواء بالمدار أو بالحجم. عندها انتهت، ثبت عيد، بعد ما نقدر نسميه كوكب. And the revelation of the heretofore documented reservoir of small icy bodies called the Kuiper Belt of Comets. اوكي. ورغم اكتشفوا كل هذه الاجسام بذاك المدار سموها كليتها كايبر بيلت، اللي هو حزام خيبر. كايبر بيلت اللي هو حزام خيبر الكوميتس المذنبات. to which Pluto belongs، يعني هو مكانه انت بحزام خيبر، لا تتعبنا وتقول لا انا كوكب وتزعل، لا حبيبي روح انت حالك حال المذنبات. One could argue that Ceres, Pallas, and Pluto slipped into the periodic table under false pretenses. يعني هو اساسا سيريز صار سيرينيوم، وبالاس صار بلاديوم، وبلوتو سووا بلوتونيوم. هاي كلها عناصر تسمت على اسماء كانوا يتصورونها كواكب، يعني حتى هاي الاسماء غلط، المفروض نعيد تسميتها لانه ايامها كانوا يتصورونها كواكب. Unstable weapon grade plutonium was the active ingredient in the atomic bomb that the United States exploded over the Japanese city of Nagasaki. لا يخرب بيتك، رجعنا أول شيء اليورانيوم ضرب به هيروشيما، بلوتونيوم استخدموه بصناعة قنبلة ضربت ناغازاكي. Small quantities of non-weapons grade radioactive plutonium can be used to power راديوستوب اللي هو اتصور اللي خلينا نقرا باقي الجمله، اللي هو thermoelectric generator sensibly abbreviated RTGs for spacecraft that travel to the outer solar system. اوكي. كميات قليله من البلوتونيوم تستخدم ببساطه شديده كمحرك للمركبات الفضائيه اللي يريدون يستعملوها للخروج خارج المجموعه الشمسيه. فهو كميه من عنده تبقى تشع وتصدر طاقه لفترات طويله جدا. هذا بيرفكت، هذا افضل محرك يستخدموه لارسال اي شيء خارج المجموعه الشمسيه، لان الامر سيحتاج عقود وليس سنوات. Where the intensity of the sunlight has diminished below the level usable by solar panels. 1 pound of plutonium will generate 10 million kilowatt hours of heat energy. يعني نص كيلو من البلوتونيوم يعطيك 10 مليون 10 ملايين كيلووات بالساعة على شكل طاقة، which is enough to power an incandescent light bulb، اللي هو كافية، هاي الطاقة كافية لأن تضيء لمبة الضوء الطبيعية نعرفها for 11,000 years، 11,000 سنة، or a human being for just as long if we ran on nuclear fuel instead of grocery store food. اوكي، مثل النقطة الأخيرة. So ends our cosmic journey through the periodic توقف البث؟ لا البث شغال، سهى تقول
هاد بن عاد انت عندك الانترنت شويه. So ends our cosmic journey through the periodic table of chemical elements. انتهت رحلتنا الكونية عبر الجدول الدوري. Right to the edge of the solar system and beyond, for reasons I have yet to understand. Many people don't like chemicals. قول لي أسباب أنا لا أفهمها. العديد من الناس لا يحبون الكيمياء. Which might explain the perennial movement to rid foods of them. وقد يكون هو هذا السبب السخيف، لأنه الناس تحاول تبعد الكيميائيات عن الأكل والفواكه. Perhaps قال كلمة غريبة. Sesquipedalian chemical names just sound dangerous. يعني الأسامي الكيمياء، المواد الكيميائية فقط من تدخل لإذن البشر تحسها وكأنه شيء خطر. Just sound dangerous. But in that case we should blame the chemists. يعني هو يعني أوكي، والناس تخاف من إضافة مواد كيميائية على المأكولات، لكن هل هذا يعني لأنه أسمائها بهاي الطريقة؟ طيب هذا مو عيب المواد الكيميائية، هذا العيب من علماء الكيمياء. جماعة صديقنا شادي هم الأسباب، هم اللي سموه بهالطريقة، هم اللي يعطوها أسماء مخيفة. Personally, I'm quite comfortable with chemicals anywhere in the universe. My favorite stars, as well as my best friends, are all made of them. وأنا شخصيا ما عندي أي مشكلة بالمواد الكيميائية. النجوم اللي أنا أحبها مصنوعة من المواد الكيميائية، وحتى أصدقائي كذلك مصنوعين من مواد كيميائية، فما عندي أي مشكلة بالموضوع. هنا انتهى الفصل السابع. غدا أو بعد غد نبدأ بالفصل الثامن بعنوان On Being Round، عن لماذا الأشياء دائرية. طيب، فلنتابع بعض التعليقات. أهلا روبي. بعض الناس تخاف من الكلاب. My best friends have dogs. مو نفس النكتة، لا النكتة تبعها أحلى، والكوميديا اللي يستخدمها وحس الفكاهة اللي عنده أفضل مني بكثير. NDT kicked Pluto out of the solar system. طبعا هو دائما يلومون نيل تايسون هو السبب، لكن هو في الحقيقة كانت لجنة، واللجنة قررت، هو مجرد كتب ورقة بحثية، واللجنة استخدمت أدلة كثيرة من ضمنها الورقة اللي كتبها هو. لكن هو السليبرتي، فالناس تكرهه بهذه الطريقة. هو هيك اسلوب حسه مزعج، خصوصا برنامجه هيك اسلوب انا بحسه مزعج. بالعكس انا اسلوبه يعجبني جدا، كوميدي لطيف جدا. ابو قصعي ماله يا اخوي، وماله ممكن. طيب يا 100 هلا ليك روبي. احنا عندنا التوقيت اختلف بالمناسبة، يعني الآن عندي الساعة قريب 4 إلا ربع، أتصور عندك الساعة الآن 8 إلا ربع، غير عندنا التوقيت الصيفي، فلذلك صار عندنا إشكالية بالحلقة الأسبوعية اللي نقرأ بها قرآن بالإنجليزي بسبب هذا الوقت. طيب شكرا أصدقائي المتابعين، شكرا فاكت، شكرا روبي، شكرا سهى لإدارة الشات. هاد بن عاد موجود من قبل بداية البث. شكرا جزيلا لمتابعتك، أتمنى تكونوا استفاديتوا. نراكم غدا ربما في حلقة أخرى نبدأ بقراءة الفصل الثامن نفس الوقت. أتمنى لكم الخير والسلامة، وأرجو أن تلتزمون بالعزل الصحي، ابقوا بالبيت، stay home إلى أن تعدي هاي الأزمة. تصبحون على خير.